والطريقه السريه الاخوان باش يمكن لكم تلقى خدمه، بالنسبه لي انا لقيت خدمه في نص ساعه ولا في ساعه ديال المكان، بلا انترنت بلا ويفي بلا حتى شي حاجه. خرجت للزنقه للشارع العالم ديال المشاريع، لقيت خدمه يمكن لي نتخلص منها ب 3000 درهم حتى 4000 درهم، وفي بعض الاشهر كتوصل حتى ل 5000 ديال الدرهم. ويمكن لكم حتى نتوما تخدموا في هذه الخدمه هذه الا تبعتوا هاد الطرق هادو اللي غنتكلموا عليهم دابا. السلام عليكم الاخوان، اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف، وهذا الموضوع هذا هو كيفاش نلقاو خدمه. المهم واخا نكون قاري واخا ما نكونش قاري، المهم نلقى خدمه بين 3000 درهم حتى ل 5000 درهم في السوق ديال الشغل هنايا في المغرب. المهم ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم جميع الطرق اللي يمكن لكم تستعملوها باش تلقاو خدمه. ما غادي ندخلوا لا الانترنت لا ويفي لا حتى شي حاجه، غادي نتكلموا على الزنقه، على الشارع، واش كيفاش تمكن لك تلقى خدمه. خاص غير حاجه واحده هو السي في، واخا ما تكونش قاري المهم تكتب السي في، تكتب السميه ديالك. المهم هادشي كامل، هاد المعضله كامله ان شاء الله ديال هذا العمل هذا الا وغادي نلقاو لها الاجوبه ديالها في هذه الحلقه ان شاء الله. وانا عارف بزاف راه البطاله منتشره بزاف في المغرب، وكتعادل النسبه ديالها 10% اللي كتعادل كاشخاص وافراد 2 المليون فرد هنايا في المغرب. الا حيدنا منهم هذوك اللي تيخدموا في العمومي وهذاك الشيء، المهم كيبقاو 2 المليون فرد ما خدامينش. واليوم ان شاء الله غادي نعطيوكم هاد النقاط هادو اللي خاصكم تتبعوهم نقطه بنقطه. انا الا استافد غير واحد من مليون شخص بارك عليا. المهم هذاك الواحد خاصو يستافد. المهم ما عليناش، ما نطولوش عليكم غادي الهضره بزاف وغادي ندخلوا للموضوع مباشره. ودابا غادي نتكلموا الاخوان كيفاش نلقاو خدمه بين 8 ديال الليل حتى 8 ديال الليل، اللي هي 24 ساعه يمكن لكم تلقاو فيها خدمه. المهم تبعوا معنا الطريقه الاولى اللي غنقولوها لكم دابا. والطريقه الاولى الاخوان هي من تبغي تنعس في الليل، خاصك تسول راسك واحد الاسئله اللي مهمين بزاف باش يمكن لك من تفيق وتمشي تقلب على خدمه تمشي مباشره ونيشان للشركه اللي غادي تخدم فيها. اول سؤال غادي تطرحوا على راسك، شكون انا شكون؟ وشنو هما المهارات ولا المعارف اللي كنعرف، اشنو كنعرف ندير؟ والسؤال الثالث خاصك تسول اشنو هو الوظيفه ولا العمل اللي باغيه انا، اشنو باغي، شنو هما الاعمال اللي باغي. والسؤال الثالث اشنو بغيت نكون من هنا واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين، اشنو بغيت نكون. هاد الاسئله خاصك تحطهم في راسك وترتاح ليا دماغيا وتجاوب عليهم وتطرق فيهم المسمار باش ما يبقاش عندك فيهم شي خلل. المهم دابا هاد النقطه هي عرف نفسك بنفسك، انت خاصك تعرف راسك براسك. المهم ديال النقطه الاولانيه. ودابا الاخوان غادي نمشيو من 8 ديال الليل حتى ل 10 ديال الليل. 10 ديال الليل غادي نستعملوا العلاقات الشخصيه، خاصنا نستثمروهم. اشنو هما العلاقات الشخصيه؟ عمك، خالك، ولد خالتك، ولد خالك، المهم اي واحد في العائله الا خاصنا ندخلوه معنا في هذه الطريقه ديال ايجاد العمل. كيفاش؟ غادي نمشي عند خالي الا كنخدم في شي شركه، غادي نقول ليه خالي واش كاينه شي خدمه معاكم. غنمشي عند عمي تا هو كنخدم في شي شركه، غنقول له عمي واش كاين شي فرصه عمل معاكم. غنمشي عند ولد خالتي نقول له كيفاش خدمتي في هذيك الشركه، واش كاينه شي فرصه معاكم حتى نتوما نخدم. واخا يقولوا لك لا، واخا يقولوا لك المهم شنو، خاصك تستمر هذيك العلاقات. المهم مع الوقت راه يقد يقول لك شي واحد راه كاينه خدمه، المهم خاصك انت تقولها لهم. الا كانوا خدامين في شي شركات قولها لهم وما تحشمش منهم. هذا خاصنا نستمروا العلاقات الشخصيه هذه بين 8 حتى 10 ديال الليل. ودابا غادي نمشيو من 10 ديال الليل حتى 11 ديال الليل. غادي هنا فين غنستعملوا الانترنت غير بواحد الحاجه قليله بزاف. المهم غندخلوا الانترنت وغادي نكتبوا وكالات وسط مدينتي، الوكالات اللي كاينين وسط المدينه ديالي. علاش دابا حنايا من غادي نبغيو نخدموا خاصنا نمشيو للوكالات الصغار بحال لي بنك، بحال لي زاسيرونس، بحال المهم لي زونتربريز كوميرسيال. خاصنا نمشيو لهذوك الصغار اللي يمكن لينا نخدموا، بحال الشركات ديال الخياطه، بحال المهم الشركات الصغار. غادي ندخلوا للانترنت وغنكتبوا لي زاجونس دون لا في وغادي يخرجوا لينا الشركات اللي عندنا في المدينه ديالنا. غادي نكتبوا المواقع ديالهم، العناوين ديالهم في شي ورقه، غنكتبوا شي 10 العناوين وغادي نعسوا وغادي نرتاحوا دماغيا
ومن بعد غادي نفيقوا مع 6 ديال الصباح. ومع 6 ديال الصباح غادي تبدا المهمه الصعبه، هي ديال تلبس الصباط وتمشي تضرب الفوتينغ شويه. المهم حنا غادي نفيقوا مع 6 ديال الصباح وغادي نغسلوا وجهنا، غادي ندوشوا وغادي نكونوا مستيقظين مع 7 نكونوا ناضيين. والمهم واحد النقطه اللي بغيت نقول لكم، ما خاصكمش تلبسوا شي كوستيم ولا شي حاجه، لبسوا اللبسه اللي نتوما كترتاحوا فيها. باش تكلمتوا مع اي ديريكتور ولا تكلمتوا مع اي اجون كوميرسيال يمكن لكم تهضروا مرتاحين. ماشي بزاف ديال الناس كيلبسوا ليا الصباط مقمقم وتيلبسوا الكوستيم والكرافاطه وكيصيروا من هنا وكيمشيو يقلبوا على خدمه. هادو قليل فين كيلقاو الخدمه، علاش ما كيتكلموش مرتاحين. ملي كيمشيو عند شي واحد ما كيتكلموش مرتاحين. خاصك تلبس الكسوه اللي نتايا في الداخل ديالك كترتاح فيها باش يمكن لك تتكلم بطلاقه. المهم مع 7 غنكون ناضيين. غادي تمشيو عند اول شركه تكون كتبين الموقع ديالها والعنوان ديالها مباشره. ومن غادي تمشيو هذيك الشركه تكونوا مركزين فيها بزاف، غتمشيو مع 7 ديال الصباح قبل ما يدخلوا العمال ويدخل المدير ديال الشركه لهذاك المركز ديالو. غتبقاو تما تسناو حدا الباب، ما تسولوا لا سيكوريتي لا حتى شي حاجه، غادي تسناو حدا الباب حتى يجي الديريكتور ولا يجي عند شي مسؤول اللي تيكون كبير في هذيك الشركه. المهم الا سولتو هذيك الكاتبه غادي غتصدركم، غتشد عندكم السي في وتقول لكم باي باي وتصحوا خاصني السي في وخاصني الوقت ديالكم. نتوما من هذيك 7 ديال الصباح حتى 8:30 تما فين كيجيو العمال الكبار، غتبقاو تسناوهم تما ان شاء الله حتى تيجيو. خاصكم ديروا الطريقه ديالكم نتوما. انا كنت كندير من شحال في 2016 2017 كنت كنجي قدام الطوموبيل ديال المسؤول، قدام الطوموبيل ديال المسؤول كنوقف قدامها وكنمد ليه السيف. المهم بزاف ديال الناس اللي يمكن لهم يعيطوا لك، اما باش تعطيهم للكاتبه ولا تعطيهم لاخر عرف السي في ديالك غادي يمشي عند شي مزرعه ولا شي حاجه. المهم الاخوان تسناو الديريكتور حتى يجي ويعطيو السي في مباشره. ودابا الاخوان غادي نتكلموا على الطريقه الشخصيه ديالي باش لقيت خدمه في نص ساعه ولا ساعه المكان. واحد النهاريات في 2017 ولا في 2018 ما بقيتش عاقل على السنه بالضبط، نوضت وقلت خاصني نخدم، خاصني نقلب على خدمه. المهم هذيك النهاريات مشيت قلبت على الخدمه حتى 3 ونص 4 حتى 3 ونص عاد خرجت ولا 3 عاد خرجت من الدار. المهم لبست السبرديله ديالي، لبست واحد الحطه مزيانه بزاف ومشيت مشيت بالموطور ديالي لواحد الشارع اللي فيه لي زاجونس بزاف، مع العلم انني عندي الاجازه. المهم ما عليناش، مشيت لواحد الشارع اللي فيه لي زاجونس بزاف، فيه لي زاسيرونس، فيه لي بنك، في جميع اكثريه ديال الشركات الصغار كبار. وشديت حطيت الموطور قلت غادي ندور اول حاجه على لي زاسيرونس. والكلمه الشهيره اللي كندير انايا باش يمكن لي ندخل لاي شركه في الديبار، ماشي كندخل عليهم تمشي لقى الكاتبه السلام عليكم السلام عليكم اختي عافاك واش كاينه شي خدمه معاكم. هذه راه طريقه قديمه هذه. المهم دابا خاصكم تلقاو شي كلمات باش من تدخلوا لي زاجونس تقولوهم مباشره. المهم انايا من دخلت لقيت هذيك الكاتبه قلت السلام عليكم، قلت واش كاين الديريكتور، قلت واش كاين مسيو الديريكتور. فهمتي كتقولهاش الديريكتور حرفيا واش كاين مسيو الديريكتور، كتقول لك كاين، كتقول شنو بغيتي، كتقول لا الا كان بالامكان تكلمي لي عافاك، تقول لك لا تكون باغي شي حاجه، تقول لك زعما شنو الغرض باش يمكن لك نعيط لك، تقول لا المهم بغيت نتكلم معاه على شي غرض مهم بزاف غير يمكن لك تعيطي ليا. المهم هي كتخليها نتايا بجميع الاسرار بجميع القوالب اللي فيك، خاصك تخليها تستدعي هذاك الديريكتور. ضروري الديريكتور خاصو يحضر قدام، علاش لي زاسيرونس تيكونوا صغار بزاف فهمتي، كتكون الكاتبه هنا وكيكون الديريكتور قريب ليها فهمتي، ماشي تيكون بحال الشركات الكبار ولا شي حاجه. المهم ملي كيجي الديريكتور كتطلق عليه مباشره بحال اللي طلقت عليه انا مباشره، قلت له خويا واش كاينه شي خدمه ديال اجون كوميرسيال، ماشي تقول واش كاينه خدمه وصافي، تقول واش كاينه خدمه ديال اجون كوميرسيال. ملي كتقول له اجون كوميرسيال هما الاكثريه ديال لي زاسيرونس تيكون خاصهم اجون كوميرسيال، علاش فيها شويه تماره وفيها شويه ديال الفلوس وقليل ديال الناس اللي كيبغيو. المهم اي واحد هذه الطريقه يمكن لك تخدم فيها في نص ساعه ولا ساعه المكان، غير طبقها وغادي ترد عليا هنايا في التعليقات وغتقول لي واش ناجحه ولا ما ناجحش. و 100% الا درتي عند 20 ديال الشركات ديال لي زاسيرونس وقلتي لهم هذه الطريقه، يمكن ما بغيتش نقسم ولكن غادي تلقى خدمه معاهم 100%. المهم غادي تدخل عندهم تقول لهم بغيت نكون اجون كوميرسيال، اما غيقول لك راه عندي شي 3 ديال الاشخاص اللي دايرين اجون كوميرسيال، اما غيقول لك شنو هو النيفو اللي عندك، غير يقول لك النيفو واخا ما يكونش عندك الباك قول له عندي الباك،
قول له عندي الباك وما تعطيش، وكتب له في السي في كاين الباك، عشان هما كيطلبوا لا باك لا حتى شي حاجه. المهم غير قول له انت عندي الباك، واخا ما يكونش عندك قول له عندي الباك. ومع هاد اجون كوميرسيال اشنو كيكون فيها؟ انا الخدمه كنت خدام في لاسيرونس، شنو هي كنت خدام؟ كنا كنمشيو انا والديريكتور براسو بالايام الاولى، عشان خدمت مع هاد الشركه هادي يلا خدمت شهر شهرين، وكان خاصها اجون كوميرسيال. اجون كوميرسيال الاولاني مابقاش خدام معاهم، جيت انا رومبلاسيت في اجون كوميرسيال. المهم نهار الاول نهار الثاني خرج معايا الديريكتور ووراني كيفاش يمكن لينا نستقطبوا الكليان من على برا، كيفاش يمكن لينا من على برا ندخلهم عندنا لاجونس. الطريقه كيفاش؟ المهم شفتو عند هذاك الديريكتور. المهم هذاك الديريكتور كان اكبر، عاودي ما بغيناش نقولوا اكبر نصاب، ولكن اخوا فيه التخلويط بزاف. المهم كان فيه التخلويط بزاف. المهم ما عليناش حنايا. المهم مشينا عند السونتر ديميل فين كيتبايعوا الناس وكيتشراو في الطوموبيلات. دابا داك هو المكان اللي يمكن لك تجيب منه الناس وتدخلهم لي زاجونس. المهم كيمشي كيلقى شي واحد يلاه تبايع وتشرى في الطوموبيل، كيمشي عنده مباشره تيقول له راه عندنا لي اجونس ديالنا ديال لاسيرونس كيديروا تخفيضات، كيديروا هادي. المهم كتمشي كتخدم معاهم. انا كان تيعطيني 2500 درهم للشهر، وكل زبون انا كنت كنجيب 6 زبائن حتى 7 زبائن في النهار. ولكن راه بالطريقه ديال التخلويط، عشان هادشي ما عجبنيش الخدمه وخرجت في الاخر. المهم يمكن لكم نتوما تخدموا المعقول وغتمشيو مزيان. المهم كنت نخلص ب 2500 درهم للشهر، هذه غير هذه كونستون. وكنت نتغير كل كليان، بحال الا دار 3 موا في لاسيرونس كنت نتخلص 100 درهم، الا دار انييل دار العام كنت كنتخلص تقريبا حتى ل 500 درهم في كل زبون. والمهم انا كنت يمكن لي حضرت 6 زبائن كنت نتخلص منهم تتوصل حتى ل 500 درهم 600 درهم في هذيك الزبائن. ولكن انا ما قديتش عليها، كانت فيها تماره بزاف. والمهم الا كنتو بغيتو تخدموا فيها نتوما سيروا عند لي زاسيرونس وغادي تخدموا ان شاء الله. وخلي الحلقات القادمه ان شاء الله باذن الله غادي نتكلموا على 10 ديال الشركات الا مشيتي ليهم مباشره وعرفتي كيفاش تحط السي في وعند من تحطو غادي تخدم 3000 درهم حتى ل 7000 درهم الا كنتي قاري وكان عندك التخصص. المهم ما تنساوش الجيم، الاشتراك في القناه وكتبوا شي تعليق ولا شي سؤال اللي كان عندكم في التعليقات. الله يعاون.